وهذا ابو البيم ايش راح اسوي لكم بيه؟ بس واخرب النيفارا، واخرب، شوف ايش راح اسوي لكم بيه. مو بالين هتلريه وهتلريه، تعال ليه، تعال شوف ايش راح اسوي لكم بيه. اذا ما اخليه يبيع البي ام ما ادنى بعد ياباني اني ابد دوم. تعال وخر عنا، اعطينا مجال. شوف شوف يحصرنا، شوف شوف، يدري بيه ما يقدر، يدري روحه ما يقدر. وخر عني بس، اعطيني مجال، اعطيني مجال يا ابوي. عطست هاي. ها. عطست، طبت الاردن يا ولد. انت يا ولد. وقف خلي شاقه وياك. تعال وليتنا ابويا ابو البي ام اللي قهرني، يسمعني؟ لا. لا والله ما يسمع. خالد يا معوض ابو الغيرة. يا بطلنا. شيخ وياك. ابو الغيرة يا معوض، حيهم حيهم الكلام، حيهم، لا تعبر اخوي اخوي، لا إيه، دا صبرك دا صبرك يا ولدي، دا صبرك. تعال لي، تعال اليوم والله نعلت الله على عبد النبي. دشداشتك عرضه. والله عبد داشتي وحق رب الكعبه. تعال تعال تعال، اي كمشته كمشته لكم، اي ظل لا تدوس يا بروح. ايش راح اسوي لك؟ شوف ايش راح اسوي لك. بروح جدك لا تدوس. بس ما لحظة ما. بروح جدك لا تدوس، داس ولك ما اكم شي بعد عليك الكعبة لا تدوس. بعد بعد روح. شوف ايه يفتح اربع شهر، ايه ايه شوف شوف. استغفر الله جنان. جا جا هذا الكلام. وخروا، اي يوقفوا قدامه، لا تخلوه يطلع لكم، الزموا لكم الزموه. اكو واحد يوقف. ايه طو مجال، طوني مجال بروح جدكم. على قطرة.